وها الصورة ديالنا تصلحت. هذا الفيديو بالنسبة للناس اللي كتجيهم الصورة مخسره، غنوريك كيفاش تقي بعدله. تاكد انك متابع الصفحة و partager الفيديو عندك باش يوصلوك الفيديوهات كاملين، وكنأكد هاد الخدمات كاملين كنديروهم gratuit. على بركة الله نبداو. هنا دائما غادي نمشيو la touche او الزر مني، غادي نمشيو لهاد الخيار الاخير. هنا غادي نهودو نسبه الطول والعرض، غنضغطوا عليها OK. هنا غنلقاو الخيارات بالنسبة هنايا 16.9 او zoom 1 او zoom 2. وكاين بعض التلفازات كتلقى فيهم ان الا بغيت دير الصورة في الجهة هذه او الصورة في الجهة هذه، حنايا غادي نديرو هنايا في التلفاز هذه غنديرو اوتوماتيك. ولكن بعض التلافز اللي smart كيكون عندهم خيارات اخرين، كديرها هنا وديرها هنا. بالنسبة للناس اللي عندهم داك المشكل انه يدير اوتوماتيك هكا، وها الصورة ديالنا تصلحت. ما تنساش دير متابعه وشي دعوه ديال الخير، واي سؤال كتبوا في ال commentaire.